يا سيدك اليوم جبت لكم أبن حاجة تنجموا تذوقوها، خفيفة وبسيطة بمكونات أبسط عندك موجودين في الدار. اليوم جبنا فطاير، نوع من ال pâte متاع فطاير أما بطريقة عجيبة وغريبة. باش تتبعوا الفيديو متاعي باش تشوفوا كيفاش نحضروا ال pâte متاعنا العجيبة. هنا باش ناخذوا كيلتين متاع ماء اللي هو بمعدل 250 مليلتر الكيس متاعي، يعني كيلتين ماء، ومعاهم مغرفة ملح صغرونة، ومعاهم مغرفتين متاع زيت نباتي ولا زيت زيتونة، انت وشنو تحب. هنا باش نفس الكيلة اللي كيلنا بها الماء باش نكيلو بها الفرينة متاعنا اللي هي الدقيق الأبيض. باش ناخو هنا زوز كيسين وأكثر من نص متاع فرينة، ونبداو نحركو بشوية بشوية فك الماء سخون هذاك، اما على نار هادية وفوق النار. نبداو بشوية بشوية نقلبو فك العجينة متاعنا حتى نتحصلوا على.